لازمها شوية وقت باش تشد روحها. تو تشد روحها يا بنتي، الشباب في ساعة ما يتجاوزها الحكاية هذه. هذه بيتي يا ميسون، اقلب منظرك من هوني وما عادش تجي مرة أخرى، تفهم فيا؟ ما عادش نحب نشوفك في بيتي. اش فما؟ اشوف جاي من هوني. شنو هذا؟ هذه داري أنا زاد. امشي اخرج عليا. ميسون، سوار، اش فما يا اخي؟ يا اخي ما تفهمش، امشي من هوني، ماهيش دارك هذه. ما قررت وخرجت من هوني وعطيتني بيتك، اش مرجعك؟ فاش قام راجعة؟ ما هو لاباس تحب بيكم يا اخي، اش فما؟ البنات، سوار، اش معناتها تمد في يدك على ميسون؟ هبلت؟ تحب تاخذ بيتي ماما؟ سوار. نقولوا حتى كان ما خرجتش، مادام هي مشيت لعند نورشان، البيت هذه ولات بيتي والدار هذه ما عادش دارها. سامحني، شكونك انت باش تطردني من دارنا؟ بربي قول لها ماما هذه دار شكون من 15 سنة كاملين، ومادام الدار هذه داري مانيش باش نخرج من البيت. باهي عزيزتي، وسع بالك انا شوية. باش نقعد في البيت هذه من نهار اللي مشيت وانا قاعدة هوني. باهي، c'est bon، اسكتوا ياسي، انتوما زوز اسكتوا عليا. انا ما نقعدش في بيت البونيشات، هاني نقول لك، ومادام انا بنتك الحقانيه مانيش باش نقعد في البيت هذيك ولا تو نمشي من هوني. صار هكا سوار، vas-y يمشي مالي. شنو؟ وكان تحب تو انا نوصلك. اما ماما، انا بنتك الحقانيه، انت ولدتني راهو. صحيح سوار، انا هي اللي ولدتك، اما ما تنساش اللي انا ربيت ميسون، هي زاده بنتي، معناتها انتوما زوز راكم بناتي كيف كيف. سوار يا اخي، شبيك تحب كل شيء ليك انت كهو؟ عزيزتي، هذا راهو مستحيل، تفهم فيا؟ انت يلزمك تقبل وترضى بالوضع اللي انت فيه. صحيح تنجم تكون ميسون غلطت وبالكش عطاتك بيتها في لحظة غش، اما انت ما تنجمش تفكها بالكل. يجيو لك انت ميسون، انت زاده تصرفت من غير ما تخمم، حقك راك عملت حسابك اللي انت باش ترجع للدار. مادام انا امكم، انا هي اللي باش ناخذ القرار ونفصل الحكاية بيناتكم. ميسون باش تقعد في البيت نتاعك، سوار باش ترجع لبيتك. في الصيف تو نزيدو نكبروا فيها. باهي، الهوني ويزي وفي العرك والموضوع سكرناه. سناء. عايشك، هزت باش سوار وحطوا لها في بيتها. المدلهة هذه. ملا مريضة.